حتى قريب بسلامات بهايلو بفرسن بجارين لا تقعسكا نحسوا صب بمصحاب وقعك تبارر كيلو صب بمبال نتنجر كفتحو أي خلل أنت ده أنا جن ونت ولكم الله عدمستي بونت دقي مولهم صباح ولكم الله أبونا شون قايدو أبيت خنت ناس عشان قايدو بيت خريستيان ناس أب علماوي محدراون خينورو كنصريو من نحنا أبيت خريستياننا تابنا علماوي محدرا بزبعسه قوليهم من جزيفهم زركوا وشتنا سلزلوا زيهم كنصر لنا زبل لخل تعمت سندات نقروكو يمزي بسم آب وولد ومنفس قدوس أهادو أملاك زل عالم سلاسيه طبب غلاص زخونه እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ናይ እውነት በዓል ቤት ዝኮነ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ እቲ ዝዛረቦ እቲ ዝህቦ ነዚ ቀረብ ሕቶ መልሲ በሐቂ ኮይኑን ኩሉ ክባጻሕ ነቶም ሰምዑ ወገናትና ንኩሎም ውን ዘስተውዕል አእምሮ ለቦ አምላክ መንፈስ ቅዱስ በዓሉ ንኽቦም እናተመነኹ ናፍቲ ሕቶ كملس دلله كم تبالكيو ياو كلتشحن 16 عام تمرت ورحا حدار علت 16 ايتي كبيدن رزينن مسوايت النزحتتن نجزيابيرن حزبن تغلغللو ناي بوتاتنا بصدق زحالفلو ارعوت حلافنت استقبل كله رغصيو كله خمس فولطو اتي ناي ابسكوبوسات مرجع حريت قدميلو اكلتشن 10 حمشتن يتخايدو كلتشن 10 حمشتن قطام شعوغن كهرخ الله ويتمرجعون زين ور كل وقت يوز خون خوين جن افتفتم تحريو 10 ابسكوبوسات وين دم قومسات حدا انا اتي ومالت يوز خون خوين جن قدمت حريت مغبارو مرجع مكيادو نعدي كاتو اب استراليا 3 عامت في اللاي بكوفيد 19 مخنيات بدحري خادمو بتبرئ حزبنا زبصحه ناي زرمص الناس كوينات مستبدغز نبر حزبي فلاي كعدم معنا زي ميديا زيون بمفطار تكنولوجي بمطقام ابو خوينه ني ابل الحزبنا كاير زنبر فصم زنبر غفعاوي ጨፍጫፍ ከምተሞ ቦታታይ ቅድም ይለም ዝኖሩ አቦታት ግፍዕዩ እንዳወልኩ እንዳውገዝኩ ነይረ እዚ ሁሉ ሓሊፉ ዓውዕ ብሪቶሪያ ተፈጽሙ ተባሂል ተፈራሪሙ ተባሂል ማለት እየና አዴካቱ ኩልሁም ከም ትፈልጥዎ اب بولي انترناشنال ايربورت نتግራይ ከይሳገር አፍቲ ዶሜስቲክ ፍላይትስ ክበሮየ ንድሕሪት ተመሊሰ አብኡን 3 መዓልትን 3 ለይትን ብዘይ እኽልን ማይን ብግፍዒ ተኣሲረ ህዝበይ ውጭን ውስጥን ዘሎ ህዝብ ሙሉኡ ምእንታይ እንዳነበዐ ነይሩ አነ ግን ብርታዕሂውን ሓሊፈ ተመሊሰ ግን ድሕሪ 3 መዓልቲ ساعات 6 نايليتي بوتادرات إثيوبيا تعفينا يعني هند تعفيندني أستراليا تملسه مالك تحرزيو نعدي تملسون آتيه ياو زحيد والكيو تقبله مالتيو حدار 16 أفتا قدستي كتمانان أفتا أدخلن أبيات خريستيانات خونت مملكتنا صيون بيت خريستيان كعا كنتم قدمي لهم قدم يزنور بوتاتي أنا ونزي حلافنت زيو تقبليه شعوز نبرة تاريخ مرأي كاليو شعوز نبرة فيديوهات وانت قريت ايو اي يروعي ليو بمرير حزنن بنبعتن اي تقبليه زخل صلوت كصلى زخل خبر كلو انا مس املاخ يماغوت እንዳተማጎት حاديره ولا خوين ግን تقبليه ابا صفصه وصيناون محلاخ نكايد كلناون نهزبي نعلم ملو زمحلفكو ملخت نيريو
عالم ملو زم حلفكو ملختي انت خمايه كاب سمين أمريكا وناو عديك أدخلهو يأخلني لأياتي ناوسع نروي أخلني زمهرن حزبي استولد كل سفتر كل حزبي مچمنا حزبها قنا مخان تافتم حواريات تبع القدس باولوس ون استمهرنا اسرائيلاوያን حزب تابز طفو انا انتافتناتكا فقرنا عاي بقى اسرائيل دايد حنم بركسامنا عاي هلونا ناي عبي قال زاتولو زخبن مزراو مو ادلاي ስለዝኾነ እዚ ህዝብ እዚዩ عدي آتي كمهر يأخلني لي آتين عدي سلازي يأخلني لو زنور كله جن أستراليا زول الحزبي عبث في الله عم ملبرن دبرز ين دسماريان زنبر حزبنا كهنات وكل حزبي أبونا يمسؤول نايلو بزحاتته نقدس باتريارخ يمسؤول ساونا ماتياس بزحاتته نتقلع بيتكنت بزحاتته أرجع يكدن نابلكو يجدجن بأسجد دادنت مالتي قال نع نسلست ورح قلقلنا يلوم يوصيدوا من هيرهم زوانا خوينهم تعنتو زلكو أني حس مسكوت عدي دا يكفت مبر أنا وحجر أستراليا زعمت له الجزية باللي نقولكم نرى أبزات صفون نتهزبي تزاري ويجي مالتي تزارو كنت أيو أنت خماية أنا أب تجراي أبزي عدي كقلقلية جن اندحرد أبوتات تملس كخيد زولن خوينهم جن نابيتم عالم خيد دلوية أنت تبع جاي نوص عزب لي نبرنن جن بوتات نتوص نخيد تيلومنا جن منهم عينت زدرادر نجار يلن تقبلنا يو بوتحن مرص الله يكونن تقبلنا يو خبر خندل يلا يكونن تقبلنا يو ناي كومفورت زون كونن ناي ميچ نجار كونن ناي كونن تقبلنا يو عشان قايدو أزين زفتو بزح تاريخ سر حزب أستراليا قد في يومه يتم بتاون تربية كريستيان كيدي لا تكي كتكد قديو يتم مكراي اللي عبد اللوون أنت لا تخطأتو قديو السوس لزخوانه سلازي زي أشعر أوجيه لأن بالحرية جين نا أستراليا زميل سلو عدل يلا كم تعنتو ذلكو كم تم قالوا تبوتاتي نا أمريكا يكونوا نا قالوا زي أوروبا زخدو شعو تقبلوا نفتلوا خم زخدو كومز ولا عدل أنا بالله زي نبرن عدل تأيو عب سمين أمريكا زخدو عمت كنا بركله هون حتيات كوين خي كونس بيشبه جاي قبل بيزلو بمدري حنت أنا حدا عدي زي كخون لني بسما يقول كعدمو بتسفع أملاح ذهبني قويتها بدم زجاج الله ذهبني جنة الله تني بتسفع زحلوها سليتها كلتي إن العلي كالي أنا أنت حجبر الليو أمريكا قمت كله أمريكا من قستي جرين كارد يوني خمل بي يتم على سلزي سيتيزنز بالنا كلا زي جاموسات أيد لي إنني له يتقزمتني زي مالت تم كالو زوسدو سحتت يوم دالكو يكون أنا يصير كنا يكون يعني سو كأنا كالي خي وصل لي تنقطي مش كنا بس جار سلزخون زخون هو ينقلنا تهي دليت أو نك أزازي قلنا تيسك غير هيدلن زبل سلز نبرة أستراليا مكوم سلزخونه زلني نبار النتي زي قلنا تي بتا دا إثيوبيا زيجا إثيوبيا ويتبهايلها تفلت مالت زي أصل زخونات تم كالوت خوش خلوا ما نم كحزو ما يخلن ما نم كزارو ما يخلن تجارو يوم إثيوبيا ويان يوم بخالي زلوا خالو تنكرو كركلنا ديكوس خالي زي كان تخوينهم by any time اتمنجستم تزسرون تناي منجست عبدهم نات سلزخونو بأسرع 4 ساعات بزدليو ساعات يوم خدي ما نم كخواني ما يخلن أبزي وحسنا له إمباسطاتهم نعاتهم وحسنا يمزوهم أنا جن بيجكاب زعدي كالي وحسنا زمن عديل تملي سدي بورت خبر كله تاوش تعدين وز آخر كله هون بإنترناشنال بعالم لخنا إثيوبيا من قصة تواردو بتوم دكنا ناي human rights first بهالجروب بلو ناي دكنا إثيوبيا ناي حقي مأخل لساتهم عقريبا بخصي سعره يأتي مغنياتو زي جنتين إذا عدي إثيوبيا زي جنة سلزخونة حنت عدي ناتا زيجا تفقت اللي هو تخصص عصر العنبر تام مدر مولادو
ندحريت يتملسون بتأمر يتم عالم يلن نمجمر يا جدي أبا سلا أبا يستفسم درجت لازم نبرة نيتيوبيا منقص خسينا سعره يوزي بق أيبلنان زجور سبات اللي أبون سحتتي تبايلو 3-4 جز تصحيفو سعره كيزون كي تعصوه سخول نايت زنقلات عقلون توم طبقاتات كعصوه أنا سعرنا عدي أتيه مالت سلازي تاوزين أو خد ندحر كوينه زليون نجارات هالو مالت تابز عبد زي أنا زخون عبد خد ندحر كوينه أبا سلامة كمالونوز قبوم تزل خني سينودوس أبناء ملس زهاو كوس عف كتري أخي زمالهم نجارات سلازنور أو سلازلو زيهم كمالهم يقبون يرمالس زخون هو ينقل ليش شدشتن لو كل خاء حزبنا مكان أبزود قول لك جيس لازنبره نعم يجمع يجي مستمنا يرجز له بصعنا بوتات من مخار جنا عندي أو نعم بسكوب سنة كرم ممساي إتي أب مكان أزول حزبنا يكون أب دخلنا تودي أزول شو خبّد كبيت إمية نور اللي كأنت زبل على زنبره أب دخلنا يبوتاس جواز زبل على زنبره دتاتنا أبونا زينا نبل زلنا جواز زبل على زنبره سباتين أب عبي يمكن حدا جاز نبر ناس لزخونه نايموس عقد في يوم تبدأ جزء اللي يكون علم زلون تبدأ كون عتو عد الرابع ولو بزنور ساعات تزين برعد الونس نافت ما شاش وقف كيت خد حزب يكون نزلك أما كرازو الحزب نيكي سلازي نزل حزب زي كمينا ردات خان قبر زبل حدا نايمس أنا عتم استمنا يدقوا بسكوبوسات بتشعية بوتاتي بحواتي بساعتهم تناقاقرنا سند بعلي قريبة سند سنيدة بروجكت قريصة بروبوزال قريصة منبر السلام أرثوذكس كريستيان تجراي بعلا بقترد زبل ناي emergency relief حدا توقع ممكن نبرنا زبل نابسي نودس بعلي قريبة سند بسعيني زي قريبة أبوتات وزين ورون بدن أقربهم كوميتي وغيرنا حموشت أبالات أنا سراس فت عم زخون كله لك منبر ويسبسابي أبا أرجع زخون له مغتلو مبا يوحنا زخون له قالوا أتكلت مكايد سرحون مع آخر زجورو مكايد نزيخ عدم ما كوردنيس قبل دم أنا خوينه تجراي بزفولتو ملو تجراي بمليونات صار جنزب تهوس عزمته ناي ريسورس موبلايز غيرنا ملو تجراي بس إحنا هنا بعلتنا بانديرانا غيرنا إذا كله كلتشن 16 كسب كلتشن 17 زين أنا سرحنا عرفت بحال بزيول مالك زيو بتشعي جزية صدق مالك سوتراي كيكونون قصيلون لخلت 230 شحتن بصلاي زعنوا يكون بقلت عنوا مايات ملسنا املو تግራይና እና መርحنا نسرحنا دير بتماساسلاي بانصار خادمو اتبدገ ዘሎ አውስትራሊያ ዘሎ ጥራይ ከኮነስ ብደገ በአሜሪካ በአውስጥ በቲ አውሮፓ በገለስ ፈልጠን خادማ ዝኹሉ አቦና ንስኻ በአግባቡ ስርዓት ከተብጽሕልና ስለትኽል ህዝብና ርዳእ ዝብለና ቡልካ أدخار دا قبل بفلأ أستراليا زول حزبنا كوميونيتي تجراي محور دكانوسية تجراي أبيات خريستيانات تجراي أب تجراي كوين خسرح زي ما كان هذاك حلف تعبي جرين لايت زهون وقتونين إذا قلت شو 10 شوعات تنجين تبدأ جزلو حزبنا أستراليا زول حزبنا أنا أقل جايز يكون كل حزبي انتهى يكون كما يتمنفساوي تخالي محضران لو يوم تمنفساو خرخو زخيل ناي ساكرامنت وي مسترات بيت كريستيان ابيت حدث بيت كريستيان ام مبراخ دقنا قسنا ام حاب انتي كخونو لو زبل نتحساسن سلازمصه مفتحي تمبروري جيزاو زغن مفتغيرنال مالت تا مالتيو انا حساب زخد انا اوروبا ليقاጳስ بصاون افريم ناتو تا اوروبا مصيو كغلغلو خالي مرحነት كاليخ مرحو افتناي منفساو ግን بصاون افريم نامصو اتيوم كوبو بمقصالون كعدمو ناي واشنطن دي سي بصاون اتناتيوس كا نديوم برت كاب اوارحنا العلي تمنفساو مرحو እና ገበርናት መንፈሳዊ እይትን የሀገረ ስብከት መርሕነት ከዓ ቴክኖሎጂ ዘፍረየሎሚ የግደብ ሓደ ተሆነ ስብስባት ግብር ከለኻ አሙላ ዓለም ዘለና ኣብ ሓደ ጠረጴዛ ኮይና ንጎዝመሉ ዘለና ዘመኒ ስለዚህ በትናይ ምሕደራ ግን ኣብዚ ኮይነ እናሰራሕና ኢና ነርና ዝኾነ ኮይኑ ግን እዚ እውን ስለዚህ ዕገበኒ ነቲ ህዝበይ ንቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ክርስትያን ትግራይ 2017 ማለት እዩ ኣነሲ ቅድሚ ሕውን ትፈልጡ ይኹን ክወፅእ ይኽእል ታብዚ ዓዲ ቻንስ የብለይ
ምክንያቱ እቲ ቁልፍ ዘሎ ኣብ ናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ እዩ እቲ ቪዛ ዘሎ ዘውፅእ ንሱ እቲ ሽግግር ክወፅእ ዝኽእል ኣነ ከምዚ ዓንተ ዝበልኩ ንዓይ ክፈቕደለይ ይኽእልን ስለዚ ትዝለኣኸኒ ሲኖዶስ ንባዕሉ እውን ኣብ ኢትዮጵያ ከይዱስ ከምቲ ናይ ኢትዮጵያ ሲኖዶስ ዝገብሮ ናብ ደገ ክልእኸና ከሎ ባዕሉ እዩ ዝፍፅመልና ንኣብኡ ገለ ናብ ካሊእ ዓዲ ክኸድ እየ እንተኢሉ እቶም ጳጳስ ፅሑፍ እዩ ዝበፅሖም ከምቲ ንዓ በፂሑኒ ዝኒሄ እዚኣ ክትበፅሖም ከላ ግን እታ ወረቐት እዚኣ ጥራይ ከይኮነት እሲ ቪዝኡ ቲኬቱ ኩሉ ነገር ናይ ሴፍትነቱ ዝኽድሉ ኩሉ ኣስተኻኺሉ ይዝዎም እዚ ናይ ምግባር ከዓ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ትግራይ ከምዚ የብሉ ይፈልጡ እዮም ንሳቶም ስለዚ ኣማራፂ ዝግበሩና እንታይ እዩ በቃ ማዕረ እዚ እንድሕር ዘይኮነ ኮይኑ ኣነ ብዓደይ ከግልግል ቅያሬ ይገበረለት ናይ ኣውስትራልያ ንኻሊእ ኣብ ደገ ዘለዎ ቦታት ይሓዝዎ ወይ ካሊእ ኣብ ደገ ዜግነት ዘለዎ ከምዚ ኸማና ናይቲ ዓደካ ዘሎ ከምቲ ኸማኣቱ ዘለ ሓደ ኣቦ ንፍጠረሉ ኣዘርዋይስ ክሳብ ዝኾነ ግን ካሊእ ኣቦ ይገበሮ እሞ ኣነ ውሽጢ ዓዲ ከግልግል ኢለ ደብዳቤ ፅሒፈ ናብ ሲኖዶስ ማለት እዩ ቅዱስ ሲኖዶስ ኣባላት ብምልኦም ተኣኪቦም ሽምባቕ ረቦና እሞ ኣበየናይ ክንመርፀልካ ደገ ፅንሓ ኢሎምኒ ማለት እዩ ከምኡ ስለ ዝግበሩ ሓቂ ኣነ ወፂኤ ተኣኪቦም ፀኒሖም ናይ ትግራይ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ሐዋርያዊ ስብከተ ወንጌል ሐዋርያዊ ተልእኾን ከንቀሳቀሱ ይኽእሉ እዩ ኣቦና እቲ ናይ እርዳታ ኩሎም ማእኸል ገይሮም ንሱ ክመርሕ ተባሂሉ ተወሲኑለይ ብኡ እንደገና ናይ ኣውስትራልያ ግን ከም ዝበልኩ ቴክኖሎጂ ተጠቒምኩም ኣብ ዝኾነ ዝነበርካ ስለ ዝኾንካ ኮንታክት ክሳብ ዝኾነ እግዚኣብሔር ዝበለ ዝኸውን እንዳመርሓ የፅናሕ ብተደራብነት መንፈሳዊ ግን በቶም ካልኦት ተባሂሉ ሕዚ ተሸም ኩሉ ክሳብ 2017 ናይ መንበረ ሰላማ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን ስብከተ ወንጌል ሐዋርያዊ ተልእኾን ሊቀ ጳጳስ ኮይነ ተደራብነት እዩ ከም ካልእ ሒዜ ዘለኹ እዩ ተመሪፀ እዩ ነይሩ በን እዚ ኣብ ዝነበርናሉ ግዜ ሰደንሊ ወይ ድንገታዊ ዝኾነ ሕዚ ትማል ከም ዝዘንበክዮ እዚ ደብዳቤ እዚዩ ካብ ዋና ጸሓፊ ቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን ትግራይ በፂሑኒ ማለት እዩ ስለዚ ንዓይ እዚዩ ንምንታይ እዩ ክሳብ ሎም ዘይከድኩ ከም ዝበልኩኺ ካሊእ ምስጢር ነይሩ ኣይኮነን ኣሽንኳይደ ናፍቲ ቡሩኽ ህዝበይስ የትም ቦታ ንምኽያድ ባህሪ ቅድሚሒ ገላሊፀ እየ እሱ እዩ ስራሒ ናብ ዝኾነ ሕይው ንብል ኣለኹ ንሱ እዩ ተልእኾ እዩ ነገር ግን ክኸደሉ ዘይክእል ታብ ናይ ትግራይ ዝኔው ናይ ፖለቲከኛታት ንላዕሊ እኮ ውዕሊ ብሪቶርያ ተፈሪሙ ናይ ትግራይ ጀነራላትን ናይ ፒፒ ጀነራላትን ናይ ትግራይ ፖለቲሻንን ናይ ፒፒ ናይ ዝበሃል ናይ ብልፅግና ጀነራላትን ናይ ኢትዮጵያ ማነው ፖለቲሻንን ሻሂና ሰተዩ እኮ እዩ ኣነ ሓቢሮም እንዳሃለዎ እኮ እዩ ኣነ ተኣስርኩ ስለዚ ብናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ ይኹን ብናይ ኢትዮጵያ ሲኖዶስ ብዓይናቶም ልክ ዋንትድ ከም ዝልዎ ናይ ወፃእ ንግግር ተደላይ ማለት እዩ ተደላይ ማለት እዩ ስለዚ ታብዚኡ ኣዲስ አበባ ከይደስ ወይ ሳቶም ከይደሙስ ቪዛ እናንተ ዝመፅእ ከም ዘይኮነ ሚት በሚት ይፈልጡ እዚ ይኾን ዘይኽእል ስለዚ እዚ ኢሎም ፅሒፎም ዝፀሓፍሉ ምክንያት ብዙሕ ምክንያት ክኾን እዩ ኣነ ግን እሱ ኢሎም ብፅሓፍሉ ቁፅሪ ብፅሓፉ ሓንቲ ደብዳቤ ፅሒፈ ኣለኹ መልሲ ትማል ሂበዮም ኣለኹ ናብቲ ዋና ቅድሚ ክያደ ግን እታ ደብዳቤ ተተንብልለት ሰብ እሞ ብድሕሪኣ መልሲ ተንህብ ዝሓሸ ይመስለኒ ዕለት 7/09/2018 ዓመተ ምህረት ንብፁዕ ኣቡነ ኣረጋዊ ሊቀ ጳጳስ ሃገረ ስብከት ካናዳን ሓላፊ ቤት ጽሕፈትን ቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ቤተ ክርስቲያን ኣክሱም ትግራይ ዋኒኑ ናብ ኣውስትራልያ ክኸይድ ቪዛ ይሕለፍ ካልኦት ተተሓሓዝቲ ጉዳያትን ከማልአለይ ምሕታት ይምልከት ኣብ ልዕሊ ዋኒኑ ከም ዝተገለጸ ብዕለት 5/09/2018 ዓመተ ምህረት ናብ ዝተመደብኩምሉ ሃገረ ስብከት ከም ተኸዱ ዝብል ብብፅነቶ ዝተፈረመ ደብዳቤ በፂሕን ኣሎ ብፅነቶም ከም ዝፈልጥዎ ብ2017 ዓመተ ምህረት ኣብ ዝተኻየደ ምልኣተ ጉባኤ ቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ቤተ ክርስቲያን ናብ ኣውስትራልያን ኒውዚላንድን ምኽያድ ስለዘይኽእል ኣብ ውሽጢ ሃገር ንኽምደብ ብጽሑፍ ሓቲተ ምልኣተ ጉባኤ ድማ ሕቶ ተቐቢሉ ናብ ስብከተ ወንጌልን ሐዋርያዊ ተልእኾን ኦርቶዶክስ ቤተ ክርስቲያን ትግራይ ኮይነ ከገልግል እንትምድበኒ ኣውስትራልያን ኒውዚላንድን ድማ ንግዚኡ ተደራብነት ክመርሕ ምውሳኑ ይፍለጥ ይኹን እሞ ብዛዕባ እዚ ደብዳቤ ሎሚ ዝተጻሕፈለይ ምኽንያት ንቕድሚት ብዝግባእ ዝገልጽ እኳ እንተኾንኩ ነዚ ነቲ ተጻሕፈለይ ደብዳቤ እዚ ግና ብኽብሪ ተቐቢለዮ ኣለኹ ስለዚ ኣነ ኣውስትራልያዊ ወይ ናይ ካልእ ሃገራት ዜግነት ስለዘይብለይ ብዝተጻሕፈለይ ደብዳቤ መሰረት ናብ ኣውስትራልያን
نيوزيلاند هاجر سبكتين خخيد كم فيزان أوروبلان تكيتن كموجود كالوت يحلف زاد اليوم نايد حنا النت قداتن ببيت صحفة قدوس سينودس كمالوس لازقبهم من قد يون زقان عن كاب حدا جوات أي كون زخقلوا سندات تماليهم كوهابني حتت بخالق جنا أبغى أيك قدوس سينودس قطع زلوا أجندا كنحز زحالفوا السنتات أفتات أمام نخن جمجم بقدوس سينودس ملأته جوائز أنا حجة بيت كريستيانن بهير حجن أو تجوار كوعلو يلوون وشتاوي محدران كتعرارين كهن فتح سينو تسفاز قارت الله بيت كريستيان زي كونت فتح الرتعن زركب الله بيت كانت كتكون زغربكو منفساو حتى ناي كل كهنن مؤمنن كوينو سلازلو نتي بسند دقيفه زغربكو حتى بقيم ካብ ምርኣይ ወፂኹም ነቲ ዝመርሖ ዘሎ ቤት ጽሕፈት ቅዱስ ሲኖዶስ ግቡእ ስራሕ ክሰርሕ ሓላፍነቶም ብብቕዓት ቀንዕናን ክዋጽኡ በዚ አጋጣሚ ከዘኻኽሮም ይፈቱ بكريستوس سلام أبا سلامة ليك أباس هاجر سبكت أستراليا قدح نبيت صحفت من بعد سلامة كساتي أرثوذكس بيت كريستيان تجراي نقول لهم ليك أنا بأباسات أولاد قديس سينودوس أرثوذكس بيت كريستيان تجراي نبيت صحفت هاجر سبكت أستراليا نيوزيلاند جروم سلازي كم تعنتو زولكو زيو مخريات خالي خبل سلازي كل تحققوا كم تعنتو زولكو زي خون زي جبرن زي خون مخان ترداو من البات كن بعيني يخوني يلقوا زي مالو ويلقوا تزي امن كله بتصحف انت خوين جن انت خوين جن بتاعنا ارغاو يكونوا خالي زحي تبهلت اندحر تداليات اللي صباح يكون اندحر صباح افتن دي انت دالي نفس توهاوري حق يود عاوز كون لساعات انا نفت حزبينا مخيات منم تقم يبلي غير كريز قبئنا انتا ايوزيو زلبقسو نمنتاي حزي كومز عينت كمص خاله نزبل اف صحفي ون اشتي كمز توسكو اما حبراوي ميديات عبيت ميدياتات ون بفنة برهان ميديا نتورك ون دقاقيم خمزارو زلخو بيت خريستيان نبيت خريستيان مؤمن بيت خريستيان نخلو هافتي نبرت رايك يكونه نهزبا يكون هافتا يكون نبرت نخلو كتحلون كتمرحن حلافنا استقبلت بيت كنتي ويستقبل بيت كنتي زي بيت كنتي قانا هنا تشبنا لينا تافتنا اثيوبيا بزبلص سرينا نتي جمجمناس تافتي زبلص تاطنتاويت بيت كريستياننا بكل مداي بسكة وانجل يكون محبراوي يكون يكونما بكله اتينا يقدم مسارتنا حلنا ندغنا نقدميت كل سبم تخكلنيا زبل بزبلص اخلنا انا زي منبرزيو نابت تخبروا تملسني مالت ስለዚህ እዚ ግን ኣብ ሂደት ብዝረአናዮ ገና ህዝብና ዘይረአዮ ናብ ህዝብ ዘይቀረብናዮ በብጊዜ ዘቕረብኩም ሰነዳት እኒዮ ሓደ ሓደ ታፍቶም ክጥየቀሎስ ኣባንም ታገድ መን ሰምኩም በዓል ስልጣን ይኮኑን ሰነድ ከቅርቦ ይኽእሉ ዝብሉ ሓደ ሓደ ሰማት ሰማሎ ዘይምብሳል እዩ ዘይምፍላጥ እዩ ስለዚህ ዝኾነ ሽንኳ ይዳ ኣነን ሓደ ሃገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ ዝኾነ ምእመን እውን ዝኾነ እውን نبيت خريستيان يتقم يلو زدالو سندات كلنا عنا خربلنا يخيلي من نات بزي ملك ازيو بصح سندات نقرو وش نفتحو زلنا صقماتنا قدلتراتنا بتلي تابيت خريستيان بتلي تنايت كان قال خان بزحزن منقدو قصيلو خادم حفت النبرتن كالا ايو وانا ግን بخريستوس دم زتجاز هنص سلاسي كريستوس موتول مؤمن كابسان كسب عبي أب حدا جاب زود قلو منفساوي هو تابز دققلو كل مرة أبزود قلو جزء حلفنا تبانا تقبلنا نحن سلزقنا تفتنا إثيوبيا سينودس بزبلة أفتنا يبوتاتنا متكلفنا يبوتاتنا سرعتنا كن كدلنا أبيت خريستيان نازر أيو أب عشان قايدو أبيت خنات ناس عشان قايدو بيت خريستيان ناس أب علماوي محدراون خينا برو كنصريو من نحنا أبيت خريستياننا تابنا علماوي محدرا بزبعسه قوليهم من غزيفو مزركو وشتنا سلازلو زيوم كنصر لنا زبل لخل تعمت بسندات نقراوكو يمزي دحر زي كله مسكونه ግን أنا لمنا يقول مسينات لو فوق الصيدلين كالي معلت جزي الله أو استسجن اتين منبرنا نعمل على خد نبرنا بتحتي تي تقبل عند ندعمل أبز خدوا اللي جزي زوم حطوا تازيهم من مسلم بالعالم I don't know من البات با سلامة
زحتو زيول علمو على اليومو زوري بللنا متوعدي زوري بللنا متوعدي دلاينا هنقبر تخوينا يفلت ويكعدمو بخلاي كلتا نغير حدا زوري بللنا مو زيوم زول أستراليا انتخونا نية أيوه يساقرن كم لبخ ملالس يالما قبرنا قرنا تقبل يقبل له ولا بحري وحطه ولا تخوينو يفلتن بر محشلو زي بالكاس سلطان زي بالكاس زلودا بزي صحفن مچم كم اون ارغاوي كون اون ارغاو دسابا يخد لهم لبو يخل يوم هي كان جو كساب هاجر كساب تاع اثيوبيا وصيوم كساب افريكا يخد يوم هي كان جو سم نايم خير عدل له انا غني يبلين ምናልባት ሓደ ኾም ገይሮም ከም ልቦም ተደ ጳጳሳት መሲሎም ተቀያይሮም አብዱላይ ምዕሉ ይኾን እዮም አነ ዝዕድል እዚ ይረኸኩን ህዝብ ትግራይ ክብል ብዝኸፈልክዎ ዋጋ بسينورس إثيوبيان بpolitiكኛ ትግራይ ማለት ፖለቲከኛታት ትግራይ ምዎ ሐቀው ዘሎ መንፈስ ቅዱስ ያዛረበኒ በፖለቲከኛታት ኢትዮጵያ አብስን ዘእተውን አብ ጠቅሳይ ዝሓዙ ሰብ እዩ ማዓዘር ኺብናዮ ማዓዘር ጥፋዮ ዝባሃል ሰብኒ ይኹማል አብዛ ዓመታት ዝሕለፍናዮ ደቀይ ወፃኖች ዘለዎም ረ ሶሻል ሚዲያ አባ ሰላማ ህይወት ታሪኻዊ ጽሩይ ንጹህ ለዛምን كم سبب جند خون كوني خليه نجرجن زي متنا نتراي كيكونس فتصم زي ندار أخم نقل قال خوينا جنرال قال كونر اللي جنراز كله حمد يوم جور خوي خريمهم زين عايز أرجع يخبري مش من تاي زلوا تسوق فولت له كله زين ده تفلته كله زين ده تزر بس أبى أرجع وصحف أو أرجع وصحف وس أساقير زخدي يكون كحلف الناس خليه يكون يفلت يجي عالم فولت يجباون توانا جن كل تسلسل مخنيات كنا براي خليهم هذا كم تازول كوي إذا جحمات السرارح كريستيانا ويدخل سأر ليك أونت سأر سكت وانجل سأر قدامات سأر عبنا تمرتين سأر قرصنا سأر ماننتنا سأر قدسنا سأر خبرنا سأر ايدنتيتنا زخونه سرح زول نجارزيو كسر رجله تابية كريستيان إذا قوت أينت زرينت يحارب أباس سرا سلاسة بيس مئكاب مهران ده هلو زي كنا أكيد كاب مباد أبيتكشان زر جحمات نيبوز زيهم كلهم كويس الله وميلاد حزب الزار وزلوا عندبت كوينه بمخيادي زي أدخم غير نفنو تبلنا يس شل كلنا دمو خمل بنا هنجبر زي بلي مثلني I'm not sure enough جن يري خلاي نا إثيوبيا سينودوس سلست عامت مول أبزرنا يوزتنا عنا مثنعتي سعرنا قبر إنر أبي كوميتي وغيره زعبي كوميتي تابع أرسلت توقعه سينودس توقعه ببيجي مسمو حدنا بحد بوتات النخدون لوبي نقبر إنه أنت لوبي مثنعتي نقبر إنه لوبي خم الناس راح يسألني مال زين أمنا اللي بزوريكم أنتوا خوينكم كوا بليك أنا بقى زمرح مسناي منور سلام أرثوذكس كنيسة ربنا زول قم بيطلوا which is good شجري اللي نحنا السلام كل يد الوقت نجار كنتوا عن أنت أي مسني عم ساعتهم أبذهب وتنتاني ببعلة تقول سلا زرخوت نجار أبا سلام ني توصل نزلوا كن أبوتات كن قبلهم أبا سلامان هلو جن در كن جبرين خلنا مغنياتو أبا سلامة أفتكر عند اليوم تدرار خوينا مزمص أبا سلامة أيام أبا سلامة خادمه لنا إثيوبيا باباسات كان نسر مسرتهم زفولتهم من مغانم كان باك جراوندهم زفولتهم ببي كم زمصون تاي كم زمرت مالي فولتهم أبا سلامة ስለዚህ أبا سلامة عند هروزي خلاي يتم درادر حساب كم صزخيل كم تم عالم ساتم زلوا ناشيناليست بيرتين يعيلهم سلذا أمنو زي مفلاطة بيو سلذا كاهات بالكاسل هذا الله محساب مالت ناشيناليست ندحر كوينو بعد كل أول سم ناشيناليست نيرم مالتنا هنا كريستوسون بعلو كومين هنقول له تسبحت كنقول إنا مالت تولد قالوا أكبابي خمس محساب مسؤول بيجنا مالت ناشيناليست ويدمو بيرتين النتن زين سبارق يكونن ما بجس يخاجنا لك أيو تاب تبجس قالوا يخ كريستنا متبجسه كبيت أيهودي أيقبلوا بزيجت كريستوس تولد تاوي سلزي اتمجم مريم نسي تاوينا ناكل عالم تخيل سلزي زيو سلز الله ناشيناليست سلز غون تفلاسي دومن فالس سلز غونا كنرس أو تشالنج هنقول سلزين خل كتر النحزن الناس سلز خل زفلاس زيو ندهر زي الساجر كم هو
أتي ناي عودي ميتنا ويكعدم أنا أركنا خونه يخلني سلزي نما بزخونه من قدي نابا سلامة ويوصوا ويد مزجنا نقدر حسب فتاتيركم تام أخلكم كم زفلق ور وزبل مثلا عتون الله يو أم خنيو تأيو نقرمي تابزو قلصو نحسو سند سنيدوم يوم ناب سينورس قريبا مال منم زي اللي بقن باردين ذي كاركتر أساس ليس بحال سلازي إزيو مخنيات تقيموا مثلا زي صحفو بتصبونا أفتت صحف ني أستراليا هجر سبكتن كهناتن مأمناتن زقربوا حتى يوز بالمو كم إيكم تريوا زم مأمنات ويكاتهم كهنات أغريهم موديوم زحتو ناتاتهم دليت ديو أزيو تاب حدا أباس تحرك أباس زي صبة صوت عاد حسوتي تهزبي مسايني تم كهنات مساي منيو حدا أبو وحدا مؤمن أبونا بعدش بوصل الله حاجة خايني دقفن الألمبر تمالي سنبت أزغورنا يو تجرا بيتكسر مقرفي تجراي كوميونيتي نابكالي يكون ناي ملبرن تجراي كوميونيتي زت رقم وجنزم نخلي سوي الأخل أبونا بسلامة أخاب تخكل توصحوي لما ما يمت مالك أدرويل أبتوش انتهي كم السر زول عرفت سين كابونا زحيز نبر الله جزاون بعلتم عرفت سين كابونا هتموت الله انت إيلهم زحازنوا لي انت زي كوي نمبر أبدي ساب أبتكراي تقميتوس أبا سلام حلف اللول زبلني ولا حدا يلن نعمس على الليلون زي صوعون تزاربون يلن أزيو برك نقودا سعد حسوتيو حدث شي حزلن سعد حسوتيو أي بلن فور شور قصيناي اتهزبوم حزينوني توم كاناتهم حزينهم نيو انديهم رقصيناي ملس خمزولو أي طراتر بصحفهم بكلهم already يقول خمس خرو أي طراتر زيو سعدا حسوتي رأيت هاي المتحف زي كوي بإسي هايمانوت يالبسا لأكيو كفو سف مكان كفو زخون سف سيطان وش تسلو زلنبر سبب هاريو بتفطروا بقى كفو ينبر نجرجن سيطان زتتصاوتلو ناي سيطان معرف زخون سب نتا خفاتو سي نتا خفاتو هايمانوت ملكية هذي نزي أنت علم ناي أستراليا خانات ممنان تجنقهم لهم بيقلاي حسوتي حد كلاي نمخوانو بخلتشحن 10 شمنتن قبل تقرق بكهنات قدوسين رسوساني تتحيزن دحر توسين الليو مستقلاتي ورقات توساني أخذ بس حنا زقبا أبي اللي توساني والثاني دحر وسين قوينو سينورس تقراي التفرارم الوساني التحيزم زي بزوا على خم تقصوا إذا مس وساني إذا بارك صاحبي مسألة كونز الوساني تولي خرينا مالس زي كلت وساني سينورس وسين تقوينون تامن تاي تبقيسوت حين أبتم نقربت كرينا مالس لازم يخلو خري خلوه مخنيات خري خلنا كوني الكاس تجبره كم تعنتو في صحفي ونزجرزكوا إتتجميرو زنيه قالسي منفساو تقادلو إتها بيت خرسيان كوينه خي تغسل تمنمر كوينه خي يغسل توم سرقوا زلوا ليهاو قحالهم انتو وحلتهم قصلوا توم قفعوا توم بكلتا ثلاثه سلطان تقميطهم اما اي تشحذ زحو زلوا زحو زي تجبره زي تعلمه ندحريت كمل زي خل نجار استصحف صحفي لي زعمل ስለዚህ እዚሁ ምናልባት ተጠልየ ከዛ ስለዚህ እዚሁን ብዝምልከት መንገዲ ያው እዚ ጽሕፎም አለው ታይና ክንብል ንኽእል ግን ርግፀኛ እየ ሰቦታት ብዙሕ ተዘራሪብና ኢና ሕዚ እውን እታ ወረቐት ስለ ዝኾነት እያ እምበር ናብ ኣንፈት ክንምልሶ ኢና ክንዘራረብ ኢና መንበርና ናይ ኣባ ሰላማ ሕቶ እንታይ ዝብል ዘሎ ናይቲ ኣቶም ከ እንታይ ዝብል ዘሎ ዝብል بوعلى خم نفتحه بميت كم نفتحه أبوتات لك أنا باباسات كلنا بزلنا يو لك أون تبزلوه ممنا نبزلوه تعذبت بزلوه مريكا مالت تشجر كم نفتحه منهم عين الترطري بالله مفتحيه ونسيه هذه اللي حتى قريب بسلامات بهايلو بفرسن بجارين بتقو عسكا نحسو صبصب بمصحاب وقعك تبارر كيلو صاب بمبال نتنجر كفتحو اي خلل
انت انا جن እውነት ብለኩም ኣለኹ አድመጽተይ በእውነት ደቀይ ሙሉኹም ጽባሕ ብለኩም ኣለኹ አቡነ አረጋዊ ከምታ ናይ ኢትዮጵያ ስለ ዝግበር ቪዛይ አውሮፕላን ቲኬተይ አረንዲ አውሮፕላን ቲኬት ግደፍዎ ደሓን ክብለ ህዝበይ ይኸፍሎ እየ ሽግርና አና አውሮፕላን ቲኬት ይቅረ ቪዛይን ተናይ ወን ኾፃን ዝኽላ ሰነዳት ሕጋውያን ሰነዳት ሕጋውነትን ተአቱልዮዚ ታብ ሓደጋ ዝከላኸል ጽሪ እንትን ዘሎ ፕሮቴክሽን ዘሎ እንድሕር ጽባሕ ምጽዮም ላይ ክኸድ ኽሊ አውስትራሊያ ኮይነ ግን ትግራይ ይርሕቆ እዩ ማለት ይኾን ተቃልሲ ኣይዕጸፍን መንበርና ጽሩይ መንበር ቅዱስ መንበር ኮይኑ ንቅድሚት ንምኽያድ አውስትራሊያ ስለ ዝኸድኩስ እቲ ነገር እዚ ይዕጸፍ ይልካ ግን ኣይሕሰብን አነ እዚ ነው አሁን አረጋው ብጹም አይመስለንን ምናልባት ዝኾነ ሳምሃው ክሳብ ሕዩ ጽሒፍና ልካይሎም ኮንታክት ይገበሩንን ናታፍቲ ስብከተ ወንጌል ሐዋርያው ተልኾሙ ምትሰይውን ሙጽይውን ተጻሕፈለ ነገር የለን ስለዚህ ምናልባት መልስ ይወየመለኹ መልስ ያውና እዚ ብዝምልከት እዩ ዝካየድ ዘሎ ስለዚህ ኩልና ክዛረብ ዝደል ግን በዚህ ታብ በሚዲያታት እዚ ምስ ጀመርኩ ብዙሕ ነገር ይመጸል ድቃስ በቃ ሐዝውን ተሆነ እንዲያው ቀደም አበይድ አኔርካ ንሓሜካ ነርና አቦና رحقنا كان يرنا خلت عمت أبى مري أستراليا خوين كاتجورو مركا قالسنا لومي أسجى ما هم استقبلك بيت خشياننا تبلاش بيت خنتنا تبلاش تاب شو تامنا دسابة زبالة تأمرك نسرحينا النبال كان بتصفات نجرنا نيركا زي أو كلت عمت مولجن بس إنها هم استقبلك أفيق خازنا بركايلو تطمالي بخالي كورنر جيرو مرزينا زنورو حزي إجزاء هيري مسكين لك أنا مخنياتيو قصرو مزيد زي بهال سبات الأكاونت يهو تحط له لهم سايت تسلفهم منه مالك يوم على علم والله مالك ስለዚህ ታይና خنبل ዝግበአና አውዚ ዘለኹም መመናትን አብዚዩ ሓደ ሲኖዶስ ተኸፈለ ገለታቱን ጸላእት እዮም ሲኖዶስ ባህር የተኸፈለ ታይዳ ይዝባሃል ዘለ ክሊር እዩ ኩሎም ቦታትና አውዚ ሲሳተፈሎ ኸይትጋገዩ አብዚኣ ሜን ተዋንያን ኮይኖም ዝርቡሽና ዘሎ ስሞም ከይጸዋዕኹ ሓሙሽተ አካላት እዩ ሓሙሽተ ሰባት ጥራዩ ቴክ ማይ ወርድ ሓሙሽተ كلهم بوتاتنا أبصراحتهم زلوا أبزيات وانا نكوينهم نيو كل التبوتاتن هذا كل ثلاثة قراص انتهي مالتيو أبي بس الناس يقولوا زيات حموشتي زيهم كعادم ما نمت أنكم جورز الله عرسوز على نقدميت ندحر زي تفتحوا دحرتي أختنا هنا ورسل زي بوتات سينورسنا يتفتح أي تبتنا تفلي حسابون زلنا نجريل التحساسة جنا لنا التحساسة point of view جنا لنا زيو تجفينا عينا ناوزي مسئنا نامبر إحنا سينودس خنا قومي دليتين برنا نزبله التحساسة ما تصل الحزي ثاني الدسابات اللي تمزلنا زينا يقول سبات التحساسة نايتوصلوا بحاله كل دمو انتهي مخن جبري له حتى توز بلل كما يزبله عدم ما دفير زوج الله ما أبزيو ما نمسب كي يدناجر ما نمسب أبزيو أبوتات كهنات كونكم منان كونكم أو وستيهم أو ويش زلهم أبزيو منهم عينات نايقل إنترست يلا دقاقي ما هم نقرأكم زلهم نحنا بأباسات مالت كهنات مالت أقل قلت بيت خسيان مالت ما نهزبنا قل كل مسوعيت خنكون نستحارنا دا أمبر كم تقدس بيتروس زوالو نتم تمرحوهم مؤمنا نسي بجدن بتشقونا بمكران كي تمرحوهم كميل خمس نقرنا بتعجز نمرحو زلنا حزبنا أمبر بجفعات خنكون يكونن زمان أزمان نخنك بيكونن أبا خنبها ليكونن كالي تقول لهم حدا زي ترداكم أبو راسين من تأيو وشت زي زارو كلت عمت مولو نان ستوب بقلهم بخلهم إن لما نكيا مسيح سمعين حرسينو جن إجرهات قريز كا حساب زبتن من برنا خميل ناس خنبل كميل كسختبل سخلكم سختيم بل مبال أي كالن نمخوانس قويتنا خريستوس كم هركلو خجس أم كلنا تنفريساويان أو قرو أب بعد تأتيديو أبيت مقدس الدبابة يكويو زسبخ زنقر حواريا مالت كو تحاوي يسبخن حواريا مالت بعد دبابة يسبخ حواريا مالت سوق سمع ስለዚህ እዚህን ትበል ናስ ሃይማኖትና ደኾን ይባላሽ ይሆን እዚህ ትበል ናስ ጸላእት ደኾን ይጻወትና ይሆን ኖ አየ ናይ ውሽጥ ታምናይ ደገ ጸላይ ናይ ውሽጥ ጸላይ
عبي نقويتا من انكو قويتا نايس كريستوس فقادو انتخوانا نخموت كم زمسا فقادو كوان تخوانا نمو تحليف سعيمو زهابي يهودايو سلازي ناي بيتا كهنت وانا ناي بيتا خرسيان وانا سرز غوون ويك عدم حدقاز غوون وشتخان تزي صريخايو وشتخان تزي استخاخل كايو سلازي تابناي دقا صلاي ناي وشتيو زي مالتها مالت صلاي بحري صلاي ناي منفس قدس تيكون ناي منفس سيطان زمت سلازخونا أوزيو كي تدناغرو موكرنا اينا تزاريبنا اينا اندحر زي وصوين ግን የግዲ ህዝብ ስለዚህ ንቤተ ክርስቲያን ንኻህናት ዘይትምቹ ንቤተ ክርስቲያን ንኻህናት ንምእመናን ዘይትሕሉ ቤተ ክህነት እንታይ ክትገብር እስኪ ንገሩኒ ተልእኾኣ ዝዓፀፈት ወንጌል ከይስበኽ ትቃወም ቤተ ክርስቲያን ቤተ ክህነት እንታይ ክትገብር ገዳማታ እንታይ ክትገብር ስለዚህ ሕዋተይን ሓተይን ኣብዚዩ لومي لب بلو بخالي رسب تمرت مصود أيامبر 4 عامات إلي أبزنا قصول ما تزيبلكم بزمن إلي عرشخ إلهم صيّة كم سوية غورو نزيجن بإلي زنبرلو دكي إلي عفرينين فين حاسس بالكم نورد فلتيهم أبقى داماي سامويل زلوا تام عرف هذا يمرك ولا عرف كلتهم عرف ثلاثة عرف 4 زلهم مريو بإلين بدكي إلين مخنيات إسرائيل كماي كمستوى عمريو بدكي إلين بأفنينن بفين حسن مخنيات حزب إسرائيل كماي كمستوى عمريو بحدا يجيكو بقاتهم سنككو لعل 30-40 شح اقرنيا وتادر كوي مويت تاوتوس انتم مرخص لكوي سلامي لومي بيت كريستياننا كاب أفنيناوين فين حسحاون أسرار إحنا صحت وصي حوارياويت كتكون بيت كهنتنا كافس شيمونيزم كاف نايني أفنينن نايزوم ناي دكيلن أم حنس أختكون قدس تختكون نسيت حلمنا أما عاوزين كلهم تحاسبوا كتسليو إن تحساسوا حفت حتاتي ورقة زيانين نبونا ودياون ملي سلم الله حزبون من البات حبيرنا سلزلنا سموك سمعوا يوم حزبوا عدمو خيت انتن كيتولو أنا دلوي أشوفوا إلى أستراليا يتم بوتاك خير خليه مبيبلن زيو أنا بمخيادة جن تي منفساوي ناي زولت يزحلي يقولنا جنا أين أمنن سلازي بزيلو مع أنتنا عطوا صبيو أبكر باجي كل نجار تفتحوا نفس سلام مسحيون سلاجنت زلهم تم حدا زولكم عنتو تستاخيلوا ملنا ناب بزبلة أنا أفتان من نيابة كريستيان كنكير كلنا نسعر بتلي لكاونت مهران ببيجزيو كلهم تاو كلن أيقول سكت وزعل وشتن أبساعات يدلوان كوينكم تناقروا لهم سعيرنا لنا أنا جن تاب حزن الدحر نقدر بينا هنمزل بيت كريستياننا نجحنا مؤمن بيت كريستيان نجح بيت كريستياننا نجح حزبنا بتسقموا الله زموتوا اللي جزي نحنا خبرنا أن تموجسنا النور اللي ولزمنا لما عند ملقت أيوه سلازي زيت مخنياته كالي بزحت انتنا كلن